الجانب الآخر شارع إبراهيم الخليل، شوفوا كيف كثافة المصلين حتى نهاية الشارع. أغلب يسأل ليش أغلب الطرق قبل الحرم بمسافة مغلقة، لأن يوجد فيها مصلين بكثافة بانتشار المساوي. شوفوا كيف امتدادا حتى وصولا بالحرم. الساحات ساحات التوسعات ما شاء الله. كذلك طريق الغزة كما تشاهدون كثافة المصلين من الحرم إلى طريق الغزة بالكامل، والطرق المجاورة الأخرى شارع جياد وشارع إبراهيم الخليل والشوارع المحيطة بالحرم تم تأمينها بالكامل للمصلين لكثافة الصلاة في ليلة 27.